اليوم يوم 5 مارس 2023. نحن ما قاعد نوري امكانياتنا للرجال ولا نوري امكانياتنا للعدو، لكن شفتوا حديثنا معاكم ده صاروخ، شايفينه اسلحة متطورة بعيدة المدى، مو كلام ساكت، طوله 12 متر، بيان بالعمل، ما كلام ساكت. صح. نحن عدونا ما بنتكلم مع ساي، والامكانيات دي نحن دايرين نرفع بها معنوية القيادة العامة. نحن قلنا لكم اذا جبتوا لنا الدعم والميزانيه الكافيه عدونا بيعرف اكثر منكم، وكان الدعم السريع ولا تجار حروف في القوات المسلحة ولا صعاليق الاحزاب. شايفين السلاح ده عند الدولة ما في. بالله تعال قريب، تعال قريب. 12 متر ده صاروخ بعيد المدى. والله الشفاته ديل يدوروه ينخصوا من ضربه ده، والله الناس كلها تقع البحار. نحن عم نتكلم كلام ساكت. على كل حال الخلا ده كله صوروا دير كم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 صاروخ زي ده، صور كده 8 صاروخ كبير. نحن عندنا بعجلات بنحركها بنسحبها ورا عرباتنا بالتكيه، بس في وادي هور ده مع مشارف وادي هور والصحراء بتاعت الشمالية دنقله دي. والله اذا دسنا 2 أو 3 قسم بالله ما نخلي زول فيكم.